شايف القيد ده؟ ده أول قيد مالي بيظهر في دورة الأمانة كلها من حركة واحدة بس في شاشة ميجو. في الفيديو اللي فات استلمنا البضاعة ومفيش أي قيد مالي طلع. النهاردة بقى هنشوف اللحظة اللي القيد المالي فيها بيتأيد، وإمتى البضاعة دي بتبقى بتاعتك رسمي، وإمتى المورد بيبقى ليه حق يطالبك بالفلوس. أنا ماجد بحيري، ساب ام كونسلتنت. في الفيديو اللي فات استلمنا البضاعة ودخلت المخزن عندنا، بس لسه تحت سبيشال ستوك كي انديكيتور، يعني بضاعة قاعدة في مخزنك بس لسه ملك المورد. دلوقتي احنا في اللحظة اللي هنقرر فيها إن البضاعة دي هتبقى بتاعتنا، سواء عشان هنسحبها للتصنيع أو نبيعها. اللحظة دي بنعمل فيها حركة اسمها ترانسفير بوستنج، وبنستخدم نفس شاشة ميجو بس بنوع حركة مختلف. بمجرد ما بنعمل الحركة دي السيستم بيعمل حاجتين في ثانية واحدة: بيشيل البضاعة من مخزون الأمانة وبيحطها في مخزون الشركة العادي، والتانية بيرمي قيد مالي فوري بيثبت مديونيتك للمورد. تعالوا نطبق ده عملي. اكتب هنا ميجو MIGO، اختار بقى من هنا ترانسفير بوستنج، ده هنختار أذر، هنختار هنا 400 الموفمنت تايب 411، نكتب الماتيريال 440 نكتب البلانت 1551 وال 0001، ونكتب بقى اللوكيشن اللي هيروح عليه. لو احنا هنخليه في نفس اللوكيشن بتاعه هنكتب نفس اللوكيشن، لو في لوكيشن تاني في المخزن برضو في مكان تاني نكتب لوكيشن تاني. احنا هنا هنكتب نفس اللوكيشن، انتر، ونيجي بقى على السبيشال ستوك هنا نكتب الانديكيتور يبقى كي، عشان هيطلب مننا بقى ايه، نكتب كود السبلاير اللي هي البضاعة دي ملك. هنكتب كود السبلاير 33001 انتر، ونكتب بقى الكمية اللي احنا هنحولها. هنكتب مثلا وندوس انتر، نتأكد ان علامة الايتم اوكي هنا معمول لها تشيك، وبعد كده نعمل تشيك. خلاص طالما قال لنا ان الدوكيمنت از اوكي يبقى كده مفيش اي، هندوس بوست، وبكده هيكون طلع لنا رقم للماتيريال دوكيمنت. يبقى كده هي ايه، اتسيفت. طيب عشان بقى نشوف الاف اي دوكيمنت اذا كان في قيد مالي ولا لا، زي ما احنا قلنا المره اللي فاتت هنيجي هنا على ديسبلاي واوتوماتيك بيعرض لي اخر ماتيريال دوكيمنت احنا عملناه. ندوس ان واجي عند دوكيمنت انفو على اف اي دوكيمنت، هنا بقى بدأ يظهر لي قيد مالي. بدوس على اكاونتنج كده، هنا ظهر لي قيمة الصنف اللي هو 100 يورو اللي هو 10 قطع. هنا طبعا ده القيد المالي اللي بيقول القيمة اتعمل لها كريدت من حساب البيبل وديبت على الفينيشد جودز. فبكده احنا في 100 يورو في حساب البيبل كونساينمنت، وده معناه ان كده ده قيد مالي مستحق لصالح الفندور بالقيمه دي. بعض الاخطاء ممكن تحصل معاك وانت بتعمل الميجو بتوضح لك ان في كده في مشكله. مثلا اول خطا ممكن معاك ان انت تحطش سبيشال ستوك اللي هو الانديكيتور كده، كانك هتنقل الكميه دي اللي هي ال10 مثلا من الصنف ده من اللوكيشن ده للوكيشن ده. طيب لو انا عملت تشيك هو مش هيطلع لي ايرور، يعني مش هيوقفني، بس هو هيستغرب، يعني هيديك مثلا مسج يقول لك ايه، هو هيقول لك ان الستوك بيتنقل من لوكيشن لنفس اللوكيشن، فانت عايز تعمل كده ليه؟ ده برضه يوضح لك ان لا، هو صحيح مش ايرور، بس كده في حاجه غلط انا بعملها. طبعا انا لو ما عملتش سبيشال انديكيتور كي انا كده ولا كاني عملت حاجه. ليه؟ لان انا عندي ستوك اوريدي بتاعي في الانريستريكتد من نفس الصنف، فانا لو نقلته من اللوكيشن ده للوكيشن ده من غير ما احط سبيشال انديكيتور كي يبقى انا كده ما خدتش من الرصيد المخصص للفندور اللي هو اسمه فندور كونساينمنت، انا كده ما خدتش منه، فمش هيسمع اي قيد مالي لان على حساب المورد. الغلطه الثانيه اللي ممكن تحصل معانا ان خلاص انا هحط الكي، برضو كي هيطلب مني ان انا احط رقم للمورد. حتى لو عملت تشيك كده هيقول لي ايه، هيقول لي انت ما حطيتش رقم الفندور لان انت حاطط سبيشال ستوك كي. لو انا حطيت فندور غير الفندور صاحب الصنف ده اللي هو 330014 بص، هعمل تشيك كده هيقول لي ايه،
هيقول لي هيطلع لي ايرور يقول لي ان في ديفيسيت في الانريستريكتد يوز ستوك اللي هو بتاع السبلاي كونساينمنت ب 10. ده معناه ان ال 10 ده مش موجود، يعني مفيش رصيد ب 10 للفندور ده. طب هل ده معناه ان مفيش رصيد اصلا من الصنف؟ لا، في رصيد من الصنف وكل حاجه، بس مش خاص بالمورد. فانا لو انا حطيت المورد الصح اللي هو بقى مش اللي اخره 4، لا اللي اخره 1، يعني 330011 ودوست انتر، عملت تشيك، هيقول لي اوكي، كده معناه ان الرصيد ده خاص بالفندور ده، فكده مفيش اي مشكله فيه. كده البضاعه بقت ملكك رسمي والمديونيه اتسجلت للمورد. بس السؤال هنا، البضاعه دي دلوقتي بتظهر ازاي في تقارير المخازن؟ وازاي نتاكد انها اتنقلت صح؟ ده اللي هنشوفه في الفيديو الجاي. بس ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان تعرف اول ما الفيديو الجديد ينزل. اشوفكم الفيديو الجاي.